هذا الكيبل صار لنا كم يوم نخابر ونرجع لورا وماكو حل. اريد اشوف الحل وين ما ادري. يا مدير الكهرباء، يا صيانة الكهرباء، هاي قدامكم الامر.